السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. درسنا اليوم إن شاء الله حوار بمناسبة الأضاحي وعيد الأضحى. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذه تحية. محمد: عيد مبارك. عيد مبارك معناه عيد مبارك، مستعمل في الأردية وفي العربية. أحمد: ولكن عندما نرد على من يقول عيد مبارك فنقول له خير مبارك، خير مبارك. محمد: تمہارے ہاں قربانی کب ہوگی؟ رددوا معي. تمہارے ہاں قربانی کب ہوگی؟ یعنی معناه تمہارے ہاں معناه عندكم. قربانی یعنی الضحیہ او التضحیہ، وکب معناه متى، وہوگی معناه تکون. متى تکون الاضحیۃ عندكم؟ احمد: آج 9 بجے. آج 9 بجے. آج یعنی اليوم، و9 بجے معناه الساعة التاسعة، الساعة التاسعة. احمد: اور تمہارے یہاں، اور تمہارے یہاں وعندکم. تمہارے یہاں و تمہارے ہاں كما ذكرت في الجملة السابقة في نفس المعنى. تمہارے ہاں و تمہارے یہاں كلاهما في نفس المعنى، معناه عندكم يعني متى تضحون أنتم. محمد: کل يعني غدا. انتهت الجملة هنا وهذه جملة أخرى. ہم نے حصہ ڈالا ہے. ہم نے حصہ ڈالا ہے معناه نحن اشتركنا في البقرة مع الآخرين أو ساهمنا في البقرة. احمد: چلو اللہ قبول فرمائے. چلو اللہ قبول فرمائے معناه حسنا. چلو معناه حسنا كما في الإنجليزية let's. فهذا المعنى يؤدي چلو في الأردية، يعني حسنا طيب. اللہ قبول فرمائے يعني تقبل الله. محمد: آمين. هذه كانت حوار قصيرة، وإن أعجبكم المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر، واكتبوا في التعليق هل أعجبكم هذا الحوار أو لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.